السلام عليكم اخواني. اليوم وصول عندنا نيسان التيما موديل 2020. هذا الحادث فقط الضرر البمفر والبونت والمتقار والبمفر الخلفي في لحقة. هذه السيارة كامل. هذه هنا لحقة في البمفر الخلفي. باقي السيارة أمورها طيبة، باقات وكالة إن شاء الله. الحين استلمناها من الشحن وعلى طول إلى الجراج. هذا الحمد لله وصلنا للجراج وتم تفكيك جميع الأجزاء المتضررة في السيارة. بطلنا البنفر كامل، وهذا الحديد القسر الأمامي في ضرر بسيط إن شاء الله راح نغيره. وعندك المتقار بعد، والبنفر الخلفي تم تفكيكه كامل نقيس للضرر. الحمد لله ما في أضرار كبيرة. هذا والحمد لله ثاني يوم في الصناعية. وصول الأغراض من الشارقة، طلبناها جميع الأغراض للتيمة، وهذه كل الأغراض. الحين نبدأ نحمل الأغراض في السيارة ونوديه الجراج إن شاء الله. مرحبا يا جماعة الخير، وهذا رجعنا لكم مرة ثانية بخصوص التيمة 2020. خلاص الحمد لله تم تركيب البنفر، عملنا ميزانية. هذا بعد شغل 5 أيام. الحين متبقي اللمسات البسيطة. إن شاء الله اليوم بالليل أو بكرة الصباح تدخل السيارة الصبح. هذا تم تغيير البنفر والمتقار، وفي عندنا خدوش شوية في الباب وتم معالجتها. هذا الحين طلعوا السيارة من الصبغ ويعملوا لها سنفرة وبولش. إن شاء الله اليوم المغرب نستلم السيارة. الحمد لله هذه التيمة 2020 وجهزت بشكل نهائي بالرقم الأخضر. إن شاء الله بكرة تتسجل، وتبقى عليها فقط السيرفس والأشياء الإضافية. شباب، وهذه المرحلة الأخيرة تلميع السيارة. متعودين نحن نلمع جميع السيارات في هذا المحل نانو توب كار، موقعهم في العمرات. شغلهم ما شاء الله جبار. هذه قبل إن شاء الله من تجهز نوريكم كامل التفاصيل. مرحبا يا شباب، والحمد لله جهزت السيارة من التلميع، ونقدر نقول لكم هنا الحين السيارة جاهزة 100%. شوفوا ما شاء الله الشغل. طبعا وين في توب كار، شغلهم ما شاء الله 100%. So